السلام عليكم يا رجاله، بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبه لازاله الدهانات اللي بتبقى على السياره، يعني من افضل الطرق اللي هي المزيل. ليه؟ انت لما بتاكل بالمزيل طبعا يعني مش بتشيل اي حاجه من الصاج خالص زي ما احنا شايفين كده اهون. وطبعا يعني في ناس بتشتغل بالمزيل وبتبدا ان هي تعمل زي شرط كده في الدهان علشان خاطر يشيل معاها. هنا طبعا هو الموضوع يعني بيبقى اسهل من كده اهون، بيتحط مزيل تاني زي ما نشوف كده اهوت. يعني دون المزيل جزء اتشال منه. طب وفي ناس طبعا لما بتيجي تشتغل بتشيل بمكنه صنفره احاديه اللي هي بتلف في اتجاه واحد، بتاكل كويس قوي. وتبدا اللي انت بقى لو عايز ترش او تعمل عمليه السمكره بتاعتك من غير ما تبقى كلت بجلخ او كلام من ده، وبتحافظ على الصاج. يعني زي ما احنا شايفين كده يا رجاله، بصوا طبقات الدهان عامله ازاي. يعني بسهوله جدا تلاقي نفسك الادي المزيل. بص كال الدهان ازاي يا رجاله، بالسكينه بيتشال سهل جدا معاك، مفيش اي مشاكل. ولو في طبقه معجون بردك او حاجه بياكل هو فيها بصراحه، لو جوده المزيل يعني غالبا كويسه بتاكل مفيش اي مشاكل اهو زي ما احنا شايفين كده يا رجاله. افضل من الجلخ، يعني العمليه دي بصراحه افضل من الجلخ. ليه؟ يعني هنا لو ناخد بالنا، بصوا هنا في طبقات معجونه اهي. بص هو واكل يتشال، وممكن تدي وش كمان مفيش اي مشاكل، بقى عادي يعني خالص. يعني حبينا نقدم لكم حاجه كده يا جدعان عن ازاله الدهان. في ناس بتشتغل بزيت باكن، انا مش عارف ازاي بصراحه، بس سمعتها. لو في حد يا رجاله اشتغل بالموضوع ده يسيب لنا في التعليقات، ولكن غالبا هو مش صح. يعني زيت الباكن ما يشيلش طبعا الدهانات دي، هو اللي يشيل مزيل الدهان. ده اقوى حاجه وافضل حاجه لانك تشيل الدهان في حاله اللي انت لو عايز ترش تاني. يعني لو انت معاك حاجه عليها دهانات كتيره وعايز ترجعها فابريكا تاني، بتبدا اللي انت تشيل بالمزيل، وبعد كده هون تنزل بقى بالبريمرات بتاعتك وتشتغل ترجع الحاجه بتاعتك فابريكا زي ما كانت. او لو انت حتى عاوز تعمل عمليه السمكره، ده بيكون افضل معاك من العمليه بتاعه الجلخ وكلام من ده، علشان خاطر ما تاكلش في الصاج يعني وكده، وتبقى الحاجه محتفظه بالقيمه بتاعتها. يعني زي ما احنا شايفين كده يا رجاله، ده هو يتعمل عمليه سمكره او حاجه بدل ما نشيل بالجلخ اهو بسهوله جدا. المزيل يتشال، ولو حطيت طبقه طبعا اكتر هتشيل معاك اكتر. زي ما احنا شايفين كده اهو، انت تفتح شرط كده اهو وتدهن المزيل عشان خاطر يخترق الدهانات يعني زي ما احنا شايفين كده يا رجاله. ولو اديت طبعا مزيل اكتر ومعاك سكينه اكبر عادي انت وهواك يعني زي ما احنا شايفين كده يا رجاله. يا رب يكون الفيديو عجبكم يا رجاله، سيبوا لنا رايكم في التعليقات، والسلام عليكم يا رجاله.